السلام عليكم. اليوم ان شاء الله حنتقاسم معكم هذه الوصفة تاع البغرير، يجي بزاف خفيف ساهل وتوجديه ليه. ابقاو معايا راح نتقاسموها هذه الوصفة مع بعض. بسم الله. هنايا جبت اناء ندير فيه زوج كيسان تاع سميد رطب، مغرفه صغيرة تاع الخميره تاع خميره الخبز فورية، مغرفه صغيرة تاع السكر، نصف مغرفه تاع الملح، ربع كاس تاع دقيق ابيض فرينه، مغرفه صغيرة تاع الخل، مغرفه صغيرة تاع الزيت. ونضيفو 3 كيسان تاع الماء دافئ. يعني هاد البغرير في وقفه راح توجديه. هكذا نخلطوهم ونضيفو لهم هنايا مغرفه صغيرة تاع خميره الحلويات. نجيبو un bras mixeur ونقعدو هكذا نخلطو واحد 5 ولا 6 دقائق حتى ينحلو كامل هذوك الحبيبات تاع السميد. هكذا بعد ما تحصلنا على هذا الخليط نغطيوه ونخليوه يريح شوية، يعني يخمر شوية. وهنايا نجيبو مقلاة اللي تكون ما تلصقش ولا طاجين ونطيبو البغرير. شوفوا كيفاش يتثقب وتوجديه ليه ليه. يعني اي وحده صغيرة ما دارتش البغرير ديرو في وقفه. هكذا بعد ما طاب نعسلوه بالعسل والزبده. كاين اللي يحب يديرو بزيت الزيتون، كاين اللي بالسكر، لكم الاختيار. ان شاء الله تجربوا هذه الوصفة تعجبكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.